نفس بيك وتضل والهام هنيال كل من فرح بيك وسهر والهيابة يا رانيا بس اسمعيني، خليني اشرح لك اللي صار. خالد ما بدي اسمعك، مليت من اعذارك، صرت مسامحتك مرة وتنتين وثلاثة وعشرة وبعدين؟ بس انت لهلا مانك فهمانه الموضوع، لازم تعرفي الحقيقة، مو تتهميني بشيء انا ما دخلني فيه. هلا انا اللي عم بتهمك؟ انا عم بحكي من عندي؟ بعدين قل لي لشوف، اشمعنى راما انت بالذات تجي وتفتري عليك؟ وانا شو بيعرفني؟ اسأليها إلها، إذا هي بدها تتبلاني، أنا واقف هيك اتفرج عليها يعني؟ هلا قل لي خالد، اللي سمعته انا صح ولا غلط؟ انت لهلا ما سمعتي غير طرف واحد، على الاقل اسمعي الطرف الثاني. تفضل. صباح الخير. اهلين، صباح النور استاذ سعدي. العفو ست رانيا، أنا جهزت المعرض. يعطيك العافيه. ما عرفتكم على بعض، الاستاذ سعدي
فنان بيكون خالة لمرت أخيه، صديقنا خالد تاجر سيارات. اهلا وسهلا. تشرفنا. تشرفنا بحضرتك. فنان شو يعني، ممثل؟ لا لا لا، أنا مو ممثل، أنا مصور. مصور يعني عندك استوديو ولا؟ سعدي مصور فوتوغراف وجاي يعمل معرض عنه هون. طيب أستاذة رانيا، تسمحي لي أني أروح أرتب بقية الصور. عن إذنك أستاذ. أهلا وسهلا. مرحبا. استناني أستاذ سعدي، جاي معك. عن إذنك خالد. يعطيكم العافية. ماشي. الله يعافيك، مع السلامة. تفضل. والله برافو عليك يا سعدي، بالفعل لاقت لحظات ما بتنعاد. هاي الصورة بالذات بس يخلص المعرض بدي اخذها. وشها لهي المرة فيه تعابير غريبة، تحس فيه هموم الدنيا كلها. مين هي بتعرفها؟ طبعا هذه أم جليل، وهذول اللي وياها وهذول أولادها. تصوري هذه المرأة منكوبة مسكينة، أولا عايشة بمخيم، ثانيا زوجها استشهد بتفجير إرهابي. لا، ومكسورة الجناح ما عادها، اضطرت تبيع ابنها الرضيع بشكل مبطن لواحد من تجار الأطفال بعد أن استغل ضعفها. معقول سعدي؟ معقول في أم بتقدر تبيع ضناها؟ أنا ما بتخيل هيك أسوأ. اللي يتاجرون بالأطفال ذولا يعرفون شلون يستغلون ضحاياهم. وهذه أم جليل وحدة من آلاف الضحايا عندنا. تخيلي كل صورة هنا بهذا المعرض لها قصة وبيها مأساة. الو سالم، شلونك؟ شلونكم زينين؟ الله يسلمك. هو انا اتصلت بيك دا اقول لك انا وصلت للشام. اي هساني بالفندق. بس اقول لك عيني سالم بلا زحمه عليك. هذا صاحبك اللي انطيتني رقمه، هاي صار كم مره اتصل بيه وهو مغلق. ادري يعني انا شلون يعني انا ارجع لو ابقى انتظر. عطيه لا ترجع. اصبر منا كم يوم، خلينا نشوف الوضع شلون راح يصير عندك. يا اخي جوز ابو الطيب مسافر، كل شيء يصير.
ارجوك عطيه، لا تخرب علينا الشغله اللي منتظريها صار لنا شهور. اصبر اصبر يا اخي، انت ليش ما عندك قرصاز؟ زين، اكيد راح يتصل بيك. يلا مع السلامه. اوف، ايش قد غبي. اهلا مرحبا. اهلا ومرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام، مرحبا اهلا وسهلا. مرحبا. عليكم السلام. أتمنى مضامين الصور توصل للناس. ثق تماما سعدي، عمق المأساة. صوري جاي يشوف معرض صور فوتوغرافية، تفاجأت. جيت شرحت له مضامين كل الصور اللي موجودة، قال لي أنا أشكرك لأنه أنا شفت المعرض بعقلي ما شفته بعيني، والصورة الصادقة مثل الكلمة الصادقة. معناتها كلامي مزبوط، لأنه صورك كلها فيها تفضل. صباح الخير استاذ. ايه صباح النور. تفضل استاذ. شكرا استاذ بيك. خير وفي في شيء؟ عفوا استاذ، انا صار لي شغل بالامارات ومن بكره ما راح اقدر اجي. اي براحتك، بس يعني ما كان المفروض تخبرني قبل يومين ثلاثة؟ استاذ انا كنت بدي خبرك بس كنت محرج كثير استاذ. موفق يا سيدي. امتى سفرك؟ بعد يومين استاذ. طيب بكره الصبح تيجي تاخذ حسابك، تكرم عينك. شكرا استاذ، شكرا. اهلين راما، تفضلي. خير. أستاذ الله يخليك،
الله يستر على عرضك، صلح الغلطة اللي غلطتها معي واستر علي. راما اسمعيني منيح، روحي دوري على اللي غلط معك خليه هو يصلح غلطه. انت من وقت ما اجيتي واشتغلتي عندي من المكتب انا بعاملك بكل انسانيه واحترام، بقى كفي بلاكي يعني الله يخليكي. والله العظيم أنا ماني طالبة منك شيء، إذا بدك تجوزني بس شهر، بس شهر بعدين طلقني مشان اللي ببطني الله يخليك. راما اذا انت مالك مصدقه انا مستعد بكره اخذك لعند طبيب يفحصك، واذا طلع هذا اللي ببطنك مني بتجوزك بكره، بس اذا طلع كلامك كذب رح ارفع عليك دعوه تشهير وافضحك بين الناس. لا الله يخليك بلاها الفضايح، اللي فيه مكفيني، أنا مرة فقيرة ومطلقة بس خالد يعني أنا معقولة أتبلى عليك؟ انا هذا اللي عندي، والتحليل الطبي هو الحكم بيناتنا، ولو سمحتي انا عندي شغل، تفضلي. الله يخليك، الله يستر عليك، استر علي. طيب لاقي لي حل على القليلة؟ اطلعي لبرا، ما بدي اشوف وشك، بتعتبري حالك مفصوله، تفضلي. إذا بدي اطلعي لبرا. شو هالبلوه هي؟ لوين عمو؟ عمو على صحنايا إذا بتريد. خير، فيكي شيء؟ لازمك شيء؟ لا أبدا عمو ما في شيء. عمو ليش عم تبكي؟ احكي لي اخذك على الدكتور اذا تعبانه؟ لا عمو شو دكتور ما دكتور، لا ما في شيء، بس هيك تعبانة شوي. عمو اي شيء بدك اياه بقدر ساعدك فيه، الدنيا عسر ويسر، لا تخافي قولي. تسلم عمو كلك ذوق، بس والله ما في شيء. أنا أشوفهم كلش لايقين لبعضهم، من تحكي رانيا ويا خالج ما تنزل عينها للقاعة. هي رانيا تحب تجامل، وخالو سعدي هم يحب يجامل، يعني يحب يحكي ينكت. أقول لبنى ليش ما تحكين ويا رانيا، يعني من بعيد لبعيد تقول لها شنو رأيك بخالي. بيبي شلون يعني من بعيد لبعيد؟ لا بس قولي لها شنو رأيك بخالي. اصلا انا بدون ما اقول لها هي بوحدها قالت خالج انسان راقي وينحب ويخزي العين. يعني اكو شيء بيناتهم؟ يعني قابل شكو بيناتهم. هو صدق خالو كلش انسان راقي وينحب. مرحبا. مرحبا. هلا بعزيزة قلبي. لك تسلمي لي يا خالته، تقبري قلبي شو مزوقه. هاي شنو؟ بس هي عزيزة قلبك؟ انت بنص القلب، بس اخلق تسمع كلامي. فدول عينك، بعدين نحكي في الموضوع بعدين. لا خلص اذا بدكم تحكوا شيء خاص وخجلانين مني انا فايته لجوا. لا حبيبتي ماكو شيء، بس بيبي شوي تحب تداهر خالو. يلا عن اذن.
الو نعم. اهلين عمو. نعم. ايش شنتك عندي؟ لا والله يا عمو اليوم ما بحسن، صار الدنيا ليل. بركي بكره الساعة 9. ايه نفس المكان اللي شفتك فيه. نعم. ايه على عيني، بس شو اسم حضرتك؟ راما. عاشت الاسامي يا راما. ان شاء الله. مع السلامة يا عمو. البارحة كنت يوم رانية وحكت لي كل شيء. ايش حكت لك؟ مثل ما قلتي لي، قالت عندها علاقة ويا واحد وهذا طلع أبو نسوان مثل ما هي تقول. والله يا بيبي هاي رانية تخوف، يعني علاقاتها وهواية وهذه، وما أدري يمكن كم واحد جوا عبطها، تخوف الله أعلم. بيبي ترى رانيا مو مثل ما انت تحكين، خطية، لا تشيلين خطيتها للبنية. ليش هو أنا اللي حكيت لو هي اللي حكت؟ أنا ياهو مالتي، هي تقول كان عندي علاقة ويا واحد وش مدريني أنا هذا اللي سوت وياه ما سوت، طبات وطلعات، ياهو مالتي يا معوداني ليش أشيل غيبتها شنو؟ ياهو مالتي بيها. بيبي انت ايش خليتي للبنية؟ هو أنا اللي حكيت له هي اللي حكت. اي وشكوا بها اذا كان عندها علاقة حب وما صارت قسمة، الحب لا عيب ولا حرام. أنا مو ضد علاقات الحب، لا. أنا ضد العلاقات اللي زايدة عن حدها، العلاقات اللي بيها لوفات، العلاقات اللي بيها طبات وطلعات مدري شلونها. يلا ايش راح تطبخي لنا اليوم؟ بيبي انت ليش تضيعين الحكاية؟ تفضل يا عمو. شكرا عزبتك معي. ولا يهمك. عاوزة شيء بتريد شيء؟ سلامة قلبك. يلا. بس عمو إذا بتعطيني رقم موبايلك بكون شاكرتك، بركي احتجتك بيوم من الأيام. على عيني، تكرم عينك. تفضلي سجلي عندك. 094 خير سيد سعد، حاسسك متوتر، في شيء بقدر ساعدك فيه؟ لأنه أنا بافتتاح كل معرض شوية يصيبني توتر وقلق، كأنما أول مرة أسوي معرض. إذا هيك مو مشكلة، معناتها هذا توتر النجاح. إن شاء الله. بتعرف في لحظة هيك تمنيت أكون معك وقت صورت هالصور. ما بيها شيء، بعد كم يوم إحنا مسافرين لبغداد وأوديك لكل المناطق اللي صورت بيها. وعد؟ تأمرين؟ شرف. تفضلي. لأني أنا هي النوعية من الصور كثير.
هذا المعرض هو أحسن شيء أشوفه بحياتي، وأنا أعتبره إنجاز لأنه كشف أكبر جريمة بالكون. أعظم إنجاز لما يلزمون عصابات خطف الأطفال. يلزمون أستاذ، يلزمون إن شاء الله. إن شاء الله. سلم عليكم أستاذ، وأنا آسف جدا لأنه أخذت من وقتكم. زين ليش ما تبقى ترتاح شوية وبعدين عود أنا أوصلك ذات بي. بارك الله بك أستاذ، ألف شكر لك. الله السلام عليكم. الله وعليكم السلام. أنا حاسة هذا الشاب أزمته نفسية. الله يعينه. هذا المسكين ظل يهذي ويقول ليش ليش، وذكر اسم رد تميزه ما قدرت. احتمال يكون عنده طفل مثلا مخطوف. كل شيء بيصير. شرف على المعرض. تفضل. ناصر طمني، كل شيء تمام؟ يعني ندليت البيت والمحله. ممتاز ممتاز. لا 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 لا، اكيد من راح تجي راح نسولف. والله يا ناصر الاخبار مال عطيه مو زينه. ما اعتقد راح يطلع من شرخها. واحد جبان ويخاف من خياله. عموما اسمعني ناصر، هذا مو موضوعنا. اسمعني. بسم الله الرحمن الرحيم. الأستاذة مديرة دار رعاية الأيتام المحترم، معرض الصور اللي ساويتوه كلها من واقعنا. بس إذا كتبت أو ما كتبت ما يتغير شيء. يعني الصور ايش راح تسوي إذا ما حد ينزل مكان المجرمين، وخاصة سالم؟ من الله لا يوفقه. شلون أقدر أكفر عن ذنوبي؟ إذا قدرت أفلت من القانون بس من عذاب ربنا وين أروح؟ يا جماعة بصراحة أنا هواي زعلان عليكم، لأن ولا واحد منكم اجى شاف المعرض. يا سيدي ما تزعل، بكرة كلنا بنروح نحضره سوا. أول يوم بيكون عجقة، نحضر كلنا ونشوف اللوحات على مهلنا. صراحة اللي ما بيروح وبيشوف بده يخسر نص عمره. بتعرف إنه في رجال وقف قدام صورة بكي والله العظيم ما تحمل من قد ملاحظة حساسة وحقيقية. تدرين ايش قد شفنا مشاكل وايش قد اجتنا تهديدات من وراء هاي الصور؟ مو بس السعدي وصديقه محمود الله يذكره بالخير، بس سعدي ما اهتم. بتصدقي خالته؟ تمنيت من كل قلبي إني يكون مع سعدي وقت صور هالصور. شو رانيا؟ ناوي تفتحي معرض وتنافسي سعدي يعني؟ لا فراس، أكيد مو هيك القصة، بس أنا مجرد إني تمنيت تكون قريبة من هاي المأساة. إذا تحبين تجيني لبغداد أهلا وسهلا، إذا مشي لك القاع نحطك فوق راسنا. تسلمي لي يا رب، إن شاء الله يا رب، بتشرف. هي دائما تقول لي أتمنى أروح لبغداد. إذا تريدين تجين تعالي، إحنا هسه مسافرين لبغداد. أقول سعدي شو وقت يخلص المعرض مالتك؟ بعد أسبوع يوم. ليش؟ والله اشتاقيت لبغداد. يعني مشتاق لبغداد ومشتاق لمحمود. وأنتي ما مشتاق لبغداد لبنان؟ شلون ما مشتاقة؟ إن شاء الله يوم نجيكم أني ورانيا وفراس. إن شاء الله. ألو نعم.
مين معي؟ أهلين راما. الحمد لله أنا منيح. أنت كيفك منيحة؟ إيه الحمد لله. عاوزة شي بدك شي؟ أي شي بقدر عليه. اعتبريني مثل أبوكي. صدقيني نفس الشعور. وأنا كمان عم حس بسعادة كتير كبيرة. كل الناس خير وبركة. وانتي من أهله إن شاء الله. مع السلامة. الو. هلو محمود، هلو عيني، شلونك؟ شلون صحتك؟ آسف أنا أتصل بيك بهاي الساعة المتأخرة من الليل، بس رديت أطمئن عليك حبيبي. أنت بخير؟ الله يسلمك. لا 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 ماكو شيء ماكو شيء ماكو شيء، الله يخليك. هي مسلم عليك بخير. دير بالك على نفسك محمود. اي حبيبي، اوكي عيني. الله يسلمك الله يسلمك. مع السلامة حبيبي، مع السلامة. مع السلامة. هاي ما ويا من كنت تحكي؟ ويا محمود. خير؟ حلمت بيه حلم كلش مو زين وخفت اتصلت بيه. يا ساتر، هو جايب المشاكل لنفسه. ليش هاي كتاباتها راح تغير الكون يا ابني؟ يلا تعال، ان شاء الله ماكو شيء. تعال يا ابني، يلا يلا. زين. تعال حبيبي ارتاح، يلا يلا. الو. صباح النور. منو جاي؟ ابو الطيب؟ يا ميت هلا بك، معود هايوانك ما تقول لي؟ صار 20,000 مرة دق عليك وتليفونك مغلق. الله يسلمك. اي طبعا جايبه وياي. بس قول لي ان شاء الله الفلوس جاهزة. ها خير ان شاء الله. زين ابو الطيب، يعني وين راح اشوفك؟ شلون راح تعرفني؟ شلون راح اعرفك؟ ايه ماشي، نص ساعة وانا يمك. شلون؟ ساعة؟ زين ليش مو هسه؟ ايه براحتك براحتك. ماشي اغاتي، الله وياك، مع الف سلامة. الو سالم، صباح الخير. شلونك؟ سالم، ابو الطيب هسه اتصل بي. اي اتفقنا وياه بعد ساعة نلتقي بالحديقة. اي زين. بس اقول لك سالم، ترى احنا مثل ما اتفقنا، انا اخذ نص المبلغ ونص الثاني احول لك اياه. شلون؟ انت ايش تحكي سالم؟ هذا الشيء احنا اتفقنا عليه، صح لو لا؟ ماشي عيني. في امان الله، الله وياك. جميل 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 حبيبي، قوم عيني قوم. انت طلع تحت. اوبا، يلا امشي يلا. صباح الخير. صباح النور. اهلا محمود. اهلا. تفضل استريح. شكرا. الله بالخير. الله بالخير. انا اسف سياده المقدم راح اخذ من وقتك، بس هم سؤال او سؤالين. سؤال او سؤالين؟ انا راح اعرف راح اجر وياك. لا ابدا، هو لو سؤال لو سؤال. تفضل اسال. انا سمعت انه انتم القيتوا القبض على واحد من عصابه خطف الاطفال. منين سمعت هذا الخبر؟ سياده المقدم، تعرف انت انا صحفي، يعني اشم الخبر على بعد كيلومتر. يعني انت متاكد من هذا الخبر؟ ليش جايني؟ هسه ايش تحب تشرب قبل ما نبلش بسين وجيم؟ ممنون جدا سياده المقدم، اريد تحكي لي بالتفصيل الممل شلون تم القاء القبض على هذا المجرم. شوف محمود، ايد واحده ما تصفق. سبب نجاح مهمتنا هو وعي المواطن، والوطن مسؤوليه الجميع. واحد من المواطنين الشرفاء دلانا على واحد من المجرمين، وبعد التحقيق البدائي وياه اعترف بجرائمه. اتصور يقول ماكو اسهل وابسط من تهريب الاطفال خارج العراق. معنى هذول عرفوا شلون يستغلون ثغرات القانون.
هاي الثغرات وراها ضعفاء النفوس، وإلا ما يقدر يعدون قشاية، مو أطفال بالجملة. على العموم أنا أشكرك جدا سيادة المقدم، بس مثل ما أنت قلت كل هذه الأشياء سببها الفساد الإداري. عطية وصلت اغاتي. ابو طيب الحمد لله على السلامة. الله يسلمك اغاتي. ان شاء الله الفلوس جاهزة. جاهزة ان شاء الله. وهاي البضاعة هم جاهزات حبيبي هات. اشكرك. سنعدني يعني. براحتك. روح انت روح، الله وياك، روح توكل بالله روح. عطية هلا صالح. ولك بتجوز شو اعطاك؟ صالح وين ماخذه؟ منو انت؟ لك انت اللي منو؟ لك ايش بيك صالح؟ لك تقبلت؟ منو هذا؟ هذا صالح ورا ما غدر بسالم قلب، يعني ما يخوف، اذا وقعنا فراح يوقع قبلنا. لك عطية انا ما اخاف، انا هسه راح اخبر الشرطة عليكم. تخبر من؟ روح ابو طيب روح انت ما عليك. لك صالح يا صالح لك صالح اقعد عقل صالح. لك عطية ابو طيب هذا خبي بلغ الشرطه، وصلني البندق خلينا نرجع لبغداد على السريع. يلا اخوي بسرعه. ابو طيب على كيفك، انا نزلني هنا وانت توكل الله وياك. روح كمل طريقك. اي هنا يمك. يلا في امان الله. الله وياك. السلام عليكم. اهلا وعليكم السلام. العفو انسه راني موجوده؟ مين بده اياها؟ وداعتش تقولي لي صالح. ثواني بس. تفضل. انسه رانيا، في شخص اسمه صالح عم يسال عنك، خليه يدخل. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا، تفضل. اشكرك. خير؟ العفو انسه رانيا، شفت واحد من اصحاب خطف الاطفال جايب وياه طفل، سلمه للوسيط، تعاركت وياهم لكن ضربوني ما قدرت عليهم. اريدك تساعديني حتى يلزموهم قبل لا يسافرون. امتى صار هالحكي؟ هسه قبل لا اجي هنا. طيب وليه ما رحت خبرت الشرطه؟ انسه قلت اجي بك تساعديني لان انا عندي هوايه معلومات ومحتاج حدا يوقف وياي. بس العفو انسه، الاستاذ المصور وينه؟ استاذ سعدي بالبيت. هلا المهم انه نحن نخبر الامن الجنائي بهذا الحكي اللي انت عم تقوله. الو يا ناهد، اطلبي لي الامن الجنائي فورا، حوليهم لعندي. لك ناصر قلت لك مليون مرة كون حذر، يعني الشغلة إذا ما خلي إيدي بيها يعني لازم تخربوها. أنا قاعد بالقهوة. شنو؟ عطية ما حد يدري بيه وين، باين عليه صار مثل صاحبه صالح، اختفى هو واللي وياك. لك دا اتصل بيه صار 50 مرة ما دا يرد علي. اي لا بس منا ل3 أيام 4، إذا ما حصلت منه شيء أنا أروح للشام أحل الموضوع هناك. تعال أنا قاعد بالقهوة، تعال.
الله بلاني بالاغبياء، من شفته هو وسبحته قلت هذا راح ياكل السوق اكل. لا حضرة الضابط، أنا ما أعرف الطفل المخطوف، بس أعرف عطية. هو هاي شغلته، يخطف الأطفال ويتاجر بيهم. أنت بتعرفوا العطية معرفة شخصية لما سامع من الناس إنه هالشخص هذا بيتاجر بالأطفال وزلمة مشبوه فيه؟ لا أعرفه معرفة شخصية. أنا ما جاي أحكي حشاية سامعها من الناس، أنا متأكد هو يتاجر بخطف الأطفال. الشخص البسيط أنت بتعرفه؟ لا، أنا بحياتي ما شايفه. والطفل اللي شفته مع عطية أنت بتعرفه؟ لا، أنا ما أعرف الطفل، بس أنا متأكد 100% إنه عطية خاطفه وجايبه لهنا حتى يسلم الوسيط حتى يطلع برا. تفضل معنا وهنيك بنكمل التحقيق. شكرا أنسة. أهلا وسهلا. شكرا جزيلا. ميت أهلا وسهلا.